أنا السلام عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين. أي سوداني عمل له صفحة في الفيسبوك وقعد بس كلامهم، ما عندهم كلام غير السودان وغير الحكومة وغير البشير. ما عندكم أي كلام تقولوه غير الكلام ده. ما كنا ناس الحصل عليكم شنو الفضائح ده؟ أي زول عمل له صفحة، الحكومة الفلانية ماله، البشير ماله. ما عندكم شغلة تقضوها غير البشير وغير الحكومة؟ يا ناس اكلوا عيشكم، شوفوا عملكم. عليه الطلاق يفوت البشير ده من السودان ده إلا تاكلوا نيم وتحلوا قرض. مالو البشير قصر منكم في شنو يا ناس؟ كان بيسيكم نفس سواد بشار ده، عليه الطلاق زول فيكم يرفع راسه ما في. لكن تغيتوا الشبع بيعمل بعبع والجوع بيعمل طرومه. كان جوعكم زول بيفرفر ما. دارين تجيبوا منو في بدله؟ دارين تجيبوا فاطمه عبد المحمود ولا دارين تجيبوا ياسر عرمان؟ داير يجيب لكم البارات وتقعدوا تهيصوا وتسووا كده. دي دايرين حرمتوا. ما دايرين السودان يتقدم. شنو يعني يقول اقتصادنا نزل؟ الدول دي كانت فقيرة أكتر مننا، الاقتصاد بينزل. أبوك في البيت بتلقى راس ماله مليارات الجنيهات بيعلن إفلاس. بتحاكمه ولا بتقول له وين وديتنا القروش دي؟ البشير دي ادوها ناس، الواحد فيكم بياكل لي 20 عيشة فتة. يا أخي ما تحمد الله عليه الطلاق، 20 عيشة فتة ينزل اقتصاد دولة. أنا أحمد الله، الواحد بياكل مما يزرع وبيلبس مما يصنع وعايشين في سلام. السودان فيه كم ولاية، مشاكل كم سنة، حروبات. إما البشير ده في زول بيتحملين؟ منو الرئيس اللي بيستلم السودان ده غير البشير؟ عليه الطلاق يستلم واحد تاني غير الشفع اللي بيجوا ده كلهم نصهم عيونهم خضر يبقوا. البشير ده خلوه ساي، خير لكم في السودان كنا، ما تجيبوا زول غير، إن جبتوا زول غير عليه بالطلاق إلا تندموا. وكان للفساد في الحكومة، الناس التحت تحت ديل بياكلوا 10 وال20، ما بيسوي حاجة. حرم العيب فيكم انتوا، لا في الحكومة ولا في البشير. فيكم انتوا ناس خزيلين بتتخاذلوا، ما عندكم وطنية ذات. وين الوطنية وديتوها؟ ها؟ انتوا ناس عندكم وطنية؟ يا اخي دول هم المصريين ديل، والله الواحد منهم جيعان يقول لك مصر ام الدنيا. السودان ده معانا ام العالم كله. الخير اللي في السودان ده وين الدول اللي فيها؟ انتوا ما شاعرين بالخير، ما شاعرين بالنعمة اللي فيه. ها؟ كل يوم كل ما تصبح بتاكلوا لحم. الدول الثانية ده على الطلاق في ناس بياكلوا اللحم من الجمعة للجمعة. تاكلوا كده الواحد بينسف له قدح الست يقول ما لاقين حاجة. ما تقعدوا في السودان كنت انت تعرفوا قيمته وعزته. تقعدوا في السودان انت تعرفوا عزته وقيمته صح. اي واحد مهاجر الداير يعمر لكم سودانكم منو على الله. وكله ساي وسكتوا بس، وكله سكتوا ساي. احمد الله يا اخي، في دول عليه الطلاق فيها ناس ما لاقيه بيت تسكن فوقه، ما لاقيه وجبه تاكلها. والله تغيتوا التغى الواحد ده، تغيتوا التغى الواحد ده. بعد الضيق يأتي الفرج. ان شاء الله السودان ماشي في الصلح، ان شاء الله نقول في خير لسه. خلوا بشيركم ده قبلكم، لاتمكم من الدول الجاي وجاي ديل، ولاتمكم من الناس اللي بيضبطوا ناس عرمان وناس فاطمه عبد المحمود وناس ود المهدي والشله دي. عليه الطلاق تجيب واحد غيره الا الضحك ساي يشككم. خليكم الناس رجال بتفهموا، ما اي واحد يسأله صفحة فيسبوك البشير والحكومة فاسدة وذاك وقرروك. خليكم الناس واعيين خير ليكم. منو فيكم اللي بيمسك السودان ده؟ منو الرئيس اللي بيمسك السودان ده؟ عليه الطلاق تجيبوا له رئيس ثاني سنتين ما يقعد يغيل في رقبته. السلام عليكم.